خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم اوزاد ماروك. كنشكركم كيف العاده على الدعم ديالكم. ما تنساوش ديروا جيم باش تدعموا القناه، الله يحفظكم. الحلقه ديال هذا اليوم 3 وساطات عرقلها السعيد شنقريحه لتبديد الخلاف المغربي الجزائري. في كل وساطه اللي كانت غتندار ولا اللي ندارت بين المغرب والجزائر وراءها سعيد شنقريحه هو اللي كيرفض جميع الوساطات اللي كانت غتندار بين المغرب والجزائر. كذلك الجزائر رفضت الدعوة الملكية لزيارة تبون إلى الرباط للحوار، رفضوها. وهجوم جديد على ناصر بوريطة. هنا كل يوم بعد القمة الفاشلة، يعني فشلت لهم القمة، وانا دابا كيعترفوا بإفشال القمة، عندهم مسؤول واحد وهو ناصر بوريطة وزير الخارجية المغربية. هنا المسؤول ديال إفشال القمة بالنسبة لنظام الكبرانات وهو ناصر بوريطة. كل يوم كيهاجموا ناصر بوريطة، يعني ناصر بوريطة مشى لتما فرقعهم. يعني ديك القمه كيفاش كانوا هما كيتصوروها، كيفاش كانوا غادي كيتصوروا داك البيانات اللي غادي يخرجوا وكاع داك المخططات ديالهم كلشي فشلوا. حيت هنا شافوا الدبلوماسيه المغربيه تحركت داخل الدار ديال الكبرانات وما قدروش يحبسوها. يعني شافوا بان الدول العرب كاع جايين مع المغرب، اي تقرير هزوا ناصر بوريطة، اي نداء طلبوا ناصر بوريطة، كيشوفوا بان الدول العربيه كلشي جاي مع المغرب، وديك ساعتين الكبرانات ضروري يتبعوا داك الشيء. حيت الاغلبيه هي اللي اغلبيه الدول ملي كتفرض شي حاجه راه كتفرض ديك ساعتين في القمه العربيه، وهنا ما عجبهمش الحال. يعني القمه فشلت، دابا المسؤول الوحيد وهو ناصر بوريطة. هنا مغرب انتيليجونس الجريده الفرنسيه خرجت واحد الخبر اكسكلوزيف حصري، كتقول بان كاع الوساطات اللي بغاو ينداروا بين المغرب والجزائر عرقلها شنقريحه كيرفض كاع الوساطه بين المغرب والجزائر. اولها لا كنتوا عاقلين بان السعوديه كانت بغات دير واحد الوساطه بين المغرب والجزائر، وكان مشى الوزير الخارجيه ديال السعوديه تلاقى مع وزير الخارجيه ديال الجزائر رمطان العمامره بوقربه، وكذلك مع الرئيس تبون كيف كنشوفوه في هذه الصوره هذه، وكان عطاه البروتوكول كيفاش غادي نديروا الوساطه بين المغرب والجزائر. كانوا كيقولوا بان الجرائد كاع الاعلام المغربي والجزائري حتى واحد ما يبقى يسب واحد. كانوا بزاف ديال الحوايج تما باش يرجعوا العلاقات كيف كانوا قبل قطع العلاقات اللي دارتها الجزائر مع المغرب. يعني الحدود البريه تبقى مبلعه، ولكن يبقى السفير المغربي في الجزائر والسفير الجزائري في المغرب، ويبقى داك الخط الجوي بين الجزائر العاصمه والدار البيضاء. يعني غير رجعوا داك العلاقات كيف كانوا قبل غشت 2020. هنايا المشكل كانوا رفضوا داك الوساطه. واحد الوقت كانوا نفاو، قال لك لا ما كايناش الوساطه ديال السعوديه. كانوا خرجوا بواحد التصريح قالوا بان لا السعوديه راه جات غير على حسب العلاقات الثنائيه بين الجزائر والسعوديه، وكانوا فرضوا واحد الشروط حنا تكلمنا عليهم. منهم واحد الشرط، حنا غادي نعطيو هذا المثال هذا. قال لك خص المغرب يتراجع على العلاقات ديالو مع اسرائيل. يعني هذا لا يمكن. هنا كتسمى كتدخل في الصحة. يعني دولة المغرب عندها حق دير علاقات مع دولة أخرى اللي معترف بها الأمم المتحدة. إسرائيل معترفة بها الأمم المتحدة، يعني هنا علاقات دولية. يعني ما غاديش انت تجي تفرض عليا، انت جاري تفرض عليا مع من غادي نتشارك ولا مع ما نتشاركش. يعني حنايا ما رحناش تحت الحماية ديال الكبرانات. العز والنصر المغرب. هنايا كتسمى فشلت الوساطه. وهنا كنا تكلمنا بان السعوديه بقات غضبانه على التصرف الجزائري في هذه القضيه ديال الوساطه اللي بغات ديرها السعوديه. ثانيا كانت الوساطه ديال الجماعه العربيه قبل القمه. من القمه تاجلت كان ابو الغيط النائب العام
ديال القمه العربيه ديال الجامعه العربيه، مشى قال لهم كيخص العلاقات تولي مزيانه بين الجزائر والمغرب باش القمه تكون ناجحه وكذا وكذا. يعني كذلك رفضوه، خلاوه كيهضر في الخوا الخاوي، ورفضوا كذلك هاد الوسطاء، وكذلك وراءها شنقريحه. كذلك هنا الوسطاء ديال قطر هنا الامير براسو، الامير القطري براسو اللي كان تكلم مع الرئيس الجزائري وقال ليه سيدي كخص العلاقات تولي مزيانه بين المغرب والجزائر، وانا باغي نخيط بخيط ابيض. انا هو قال لعند الجزائر غادي ندير واحد القمه صغيره في الدوحه في العاصمه ديال قطر، وغادي يستدعي الدبلوماسيين المغاربه والدبلوماسيين الجزائريين باش يحضروا على طاوله النقاش باش يحلوا المشاكل بين الدولتين. كذلك رفضوا. وراكم عاقلين كذلك بان المغرب 3 ديال الخطابات في الذكرى ديال المسيره الخضراء، وغدا غادي تكون الذكرى ديال المسيره الخضراء، يعني 3 ديال الخطابات، والملك كيعطي اليد الممدوده كيقول لهم اجيو، عندكم مشكل معنا مرحبا، نديروا لجنه، جيبوا الناس ديالكم ونجيبوا الناس ديالنا ونحطوا كاع المشاكل فوق الطبله ونشوفوا ديك الساعتين كيفاش نحلوا المشاكل ديالنا بيناتنا. كاين المشكل ديال الصحراء، كاين المشكل ديال الصحراء الشرقيه، الحدود اللي مازال المغرب ما معترفش داك الحدود هذوك ديال فرنسا اللي عطاتهم الجزائر، والجزائر دائما كتغوت كتقول لك لا الحدود الموروثه على الاستعمار وكذا وكذا. يعني كاين القضيه ديال الحدود، كاين القضيه ديال المطرودين ديال 75، داك المسيره السوداء اللي دارها بومدين، وبزاف ديال الحوايج اللي كاينين. يعني هنايا كتسمى نحلوا المشاكل بيناتنا ونشوفوا الحل بيناتنا. لا رفضوا، ما كيجاوبوش، حيت عارفين الا جاو يجلسوا تما في الطاوله وتكون ديك الساعتين داكشي مشجل مريقل مكادا، ويكونوا تما ديك الساعتين دول مراقبه ولا الامم المتحده اللي هي مراقبه، يعني داكشي كيكون قانوني شرعي. هنا هما خايفين من الشرعيه، حيت عارفين الا دخلنا في القضيه الشرعيه في القضيه التاريخيه القانونيه راه عارفين هما اللي زاقلينها من داكشي الرفيع، هما اللي دايرين لافوت، هما اللي ما باغيينش الصلح يكون بين المغرب والجزائر، هما اللي مبلعين الحدود، هما اللي قاطعين العلاقات، هما اللي بلعوا المجال الجوي، هما اللي قطعوا الانبوب ديال الغاز، هما اللي كيدعموا البوليزاريو، هما اللي كيسلحوا الميليشيات ضد المغرب، هما اللي كيضربوا المصالح ديال المغرب في افريقيا وكذا وكذا. يعني اي حاجه كيبغي يديرها المغرب هما كنجبروهم في المعاكسه. كل شيء هذا الشيء وراء هادشي كامل كاع الوساطات شنقريحه معقد على المغرب، يعني عنده واحد العقده قويه على المغرب. هنا راه كان هاد خينا هذا كان تشد محبوس في الحرب ديال امكالا، من كلاوها مزيان، من دخلوا مع الجيش الجزائري دخل مع البوليزاريو تما، الجيش المغربي عطاهم واحد الطريحه مزيان، شدوا شنقريحه محابسيننا. دابا شنو طرالو تما؟ هنا اليكم التعليقات. يعني هاد السيد معقد من ذاك الوقت من 76 ليومنا هذا دي 46 عام، يعني والسيد معقد وكيكره المغرب وكذا وكذا، يعني جرات له شي حاجه تما. اليكم التعليقات. شنو داروا له تما؟ هاد الجدرميه ديال المغرب شنو داروا لهاد خينا هذا؟ ها هو هنا شنو داروا له؟ يعني هنايا اليكم التعليقات. انا ما فهمتش باش السيد يبقى معقد 46 عام، يعني تما راه شي حاجه. هنا الجزائر ترفض الدعوه المغربيه لزياره تبون الرباط. أعلنت السلطة الجزائرية رفض دعوة مغربية وجهت إلى الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون لزيارة الرباط، معتبرة الدعوة دعاية مخادعة وتبريرا لتغييب الملك محمد السادس عن القمة العربية التي اختتمت أعمالها الأربعاء الماضي في الجزائر. يعني هاد الدعوة هذه يعني غير باش يخبيو داك
الملك من ما جاش، يعني هنايا من الملك ما حضرش، يعني يخبيو داك الحضور اللي ما كانش ديال الملك في القمه العربيه، يعني بحال اللعبه ديال المغرب. هنا قال لك اسيدي رفضوا. كيقولوا هنا الاعلام ديالهم كاتبين، قال لك بوريطه حاول التشويش والمغرب طلب من الجزائر رخصه لتحليق 10 طائرات لنقل محمد السادس ومرافقيه. ولكن هنا هما ما جاوبوش. هنا علاش الملك ما جاش للجزائر؟ علاش ما مشاش؟ حيت ما استقبلوش البروتوكول، ما داروش، كان مشاكل ديال البروتوكول، ما عارفينش البروتوكول الدبلوماسي. بوقربه كان كيخصو يستقبل بوريطه في المطار، لا سيدي ما مشاش. تما الصحافه ديال المغرب ما خلاوهمش يصوروا ولا يغطيو الاشغال ديال القمه العربيه. يعني هنايا والاستفزازات اللي كانت كبيره، الخريطه المبتوره من الصحراء، وحنا شفنا داك الشيء هذاك اللي داروا عند الوفد المغربي. يعني هنايا الملك كيفاش غادي يمشي هو باش غادي يمشي يبهدلوه تما ولا شي حاجه؟ العز والنصر لملكنا، حنايا مغاربه وما بغيناش يمشي، اش غادي يدير تما؟ باش غادي يغوتوا عليه العشره في فندق الشيراتون، بحال هذاك اللي كيغوت في السوق، الدواد البرغوث بحال هكذاك، الدواد البرغوث في الشيراتون، العشاء في الشيراتون. هنايا قال لك اسيدي وزير الخارجيه ديال المغرب اختلق دعوه مزعومه للرئيس تبون لزياره المغرب. يعني هنايا قال لك صنعها، قال لك هذيك الدعوه ما كايناش، ويعني صنعها. هنايا حنا المغاربه عارفين كيفاش السياسه المغربيه كيفاش كتمشي. واش وزير الخارجيه ديال المغرب زعما غادي يخرج واحد الكذبه بحال هذه ويمشي يقول عند الرئيس الجزائري راك معروض للمغرب، الملك راه كيعرض عليك باش تجي للحوار وكذا وكذا، باش جاوبوا بوقربه؟ حيت بوقربه كان خرج بواحد التصريح قدام الاعلام اللي قال لهم بان هنايا فرصه ضائعه من ما حضرش الملك عند العلاقات الثنائيه ولم الشمل بين المغرب والجزائر وكذا. الملك قال لهم احنا ما خصناش للقمه العربيه، احنا اجي مرحبا بك وغادي نجلسوا ونتفاهموا. ساعه هنايا لا، هما ما باغيينش. لهذا حتى هاد القضيه هذه راه وراءها شنقريحه. شنو داروا له داك الجدرميه تما وداك العسكر المغربي الله اعلم باش يبقى معقد 46 عام. يعني حتى دابا راه ما مخليش هاد الكراكيز ديالو يجي للمغرب. ودابا قال لك لا، بوريطه راه صنع القضيه، يعني كذب وصنع القضيه باش زعما يغطي على القمه العربيه وتبقى ديك الساعتين كل شيء الجرائد كتكتب غير على العلاقات المغربيه الجزائريه، الدعوه ديال الملك غادي يحضر ما يحضرش كذا وكذا، وزعما غطاو هذا الشيء، هذه الاخبار هذه غطات على داك الشيء ديال القمه العربيه وفشلت القمه العربيه. انا ما كنظنش بان الوزير ديالنا غادي يمشي يكذب هذه الكذبه هذه، وخصوصا يكذب شي حاجه اللي كتعلق بالملك نصره الله بصاحب الجلاله. هذا الشيء لا يعقل. يعني ما في اي دوله ما غاديش يكون شي وزير الخارجيه غادي يهز شي قرار بدون الملك ديالو ولا الرئيس ديالو ولا الامير ديالو. يعني هنايا كتسمى هذا الشيء لا يعقل. هنا باش كنشوفوا الغباء ديال الكبرانات. يعني هنا واش وزير الخارجيه ديال المغرب غادي يمشي يكذب على الملك ويقول عند الرئيس الجزائري مرحبا بك راه الملك عرض عليك، وإلا كان كذبها وهذا تيقو مثلا وجاهز طياره وجا المغرب، يعني انا تكون واحد لانسيدون دبلوماتيك. هادشي لا يعقل. وزير الخارجيه راه ما غاديش يدير هادشي. هنا كنشوفوا بين الناس شوفوا كيفاش كيفكروا وكاتبينها في الوكاله الانباء الجزائريه. يعني هنايا النظام الجزائري اللي كتب هذا الشيء، ماشي شي جريده نقولوا واحد الصحفي حمق شويه ولا ما عندوش العقل ولا ما كيفكرش، لا، هنا وكاله الانباء الجزائريه اللي كيسني عليها شنقريحه.
يعني داك الشيء خرج من عنده وقال لك هذا راه غيصنع الخبر وراه غيجي يكذب علينا وراه الملك ما دار لا دعوه لا جوج وهذا غير بغى يغطي على باش هذا الخبر هذا الناس تهضر عليه حيت العلاقات ما كايناش بين المغرب والجزائر بين الدعوه ديال الملك هذا شي حاجه اكسبسيونيل والجرائد كتبوا وغطاو على القمه وفشلوا لنا القمه وكذا وكذا وبداو كيهاجموا ناصر بوريطه وكيقولوا له راك كذاب وراك كتصنع الخبر و زعما القضيه مرن كمزيان. هنايا قال لك اسيدي بان راهم كيكذبوا كاع داك الدعوه هذيك كيكذبوا الدعوه يعني كيكذبوا الدعوه الملكيه اللي ناصر بوريطه ياك تلاقى تبون 10 ديال الثواني حنا دوزنا الفيديو 10 ديال الثواني مشى سلم عليه وما بغاش يتصور معاه مشى يسلم عليه كذا كذا بوريطه ما بغاش يوقف فاصل عند المصورين باش تكون داك الصوره التذاكريه تبقى لا بقى في الجنب وديك الساعه يكمل اسلت يعني ما عطاهش وقت. هنا صدم حنا شفنا عبد المجيد حاشاكم كيفاش كان كيدير في وجهه يعني تلون تلفت ما جبر ما يدير تصدم مسكين. هادشي ما عجبهمش الحال. يعني هنايا ملي كنشوفوا واحد الدوله مسيرها واحد خينا اللي سميتو شنقريحه واحد خينا سميتو حاشاكم واحد خينا مسير الخارجيه ديالهم الدبلوماسيه ديالهم بوقربه. اش كنستناو حنا من هاد الناس هادو صراحه؟ حنا كنشوفوا هاد التصويره صراحه. وهنا باش نجاوبكم على داك الصباط اللي درنا داك اللغز اللي درنا معلوم الصباط ديال هاد خينا شكون غادي يكون داك الصباط هذاك مكرفص مغبر وماشي بيه في القمه العربيه تكون انت راه جاي عندهم التراب تما ما عندهمش حتى الكودرون زعما ما عندهمش ناس غير سيرور يمشي يضرب تما بجوج دراهم كيولي يرد له الصباط هكذا. لا السيد لا ماشي تما القمه العربيه بالغبره مدربل في شكال. يعني انا ما كنشوف واحد لابس هاد القربه هادي مسيرين البلاد مسيرين دبلوماسيه اش كنستناو حنا كمغاربه من هاد الدوله هادي؟ يعني هذا هو السؤال المطرح. حنايا كنشوف واحد معقد 46 عام هو معقد كيفشل كل شيء كاع داك العلاقات من والوسطاء اللي كيبغيو يديروا الدول وكنشوفوا هاد الناس هادو شي كيكذاب شي هذا شي ودابا كيهجموا على وزير الخارجيه ديال المغرب ناصر بوريطه اللي عطاهم العصا تما. شكرا لكم اخوتي على المتابعه ديالكم على المشاركه ديالكم على البارطاج ديالكم الدعم ديالكم لي كومونتير ديالكم والله يحفظكم والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله. شكرا لكم.